نظام اللقاحات يعني الطيور بصورة عامة. نعم. الطيور بها أمراض فيروسية كلش خطرة مثل نيوكاسل والجمبورو. هاي الفيروسية أو نعم. الأمراض التنفسية لازم تكون حذر من عندها. أول شيء تجيب الطير اللي أو الغيري أنت بكيفك، بس لازم تسوي فحص نعم. دوري للطير. أول شيء تشيك لك عينه، لأن لازم تعرف إيش قد عمره، وتعرف البنية نعم. مالته إذا هو ضعيف محتاج جرعة ديدان أو لا. واللقاح مال الطيور تكون خفيفة، مو مثل القطط والكلاب لأن أمراضها تكون قليلة. وبالطيور عندنا نعم. قاعدة كلش مهمة، إن هي الوقاية خير من العلاج، لأن الطير بسرعة يتمرض. فبداية الصيف أسوي له جدول وقائي كامل. ما الصيف أسوي لك إياه أنا بالتدريج، نعم. وبالشتاء هيك أنت تقلل الهلاكات والطير ما يتمرض عندك.